هاد الفيلا فابور، كنعطيك فيلا فابور، كنبيع لك غير الارض. الموقع بعدا، اسمع اسمع بعد اسمع، كتسمع زقزقة العصافير، كتسمع غير صوت الاشجار، شوكه ياك. احسن موقع في مدينة الجديدة، راه من الفوق غيبان لك البحر. هادي فيلا ديال الوالدين، هادي بغات الله في الوالدين. شوف تبارك الله المرآب كيهز شحال نقول لك، خمس سيارات. شوف الجريدة ياك، كنهضروا على 606 مترو. حريفيه، خلي لي في تعليق واش الثمن هاوتا ولا لا اللي غنعطيك في الاخر. هذا المدخل الرئيسي ياك. شوف الجرده، شوف الجرده، انا باقي غادي في الجرده. كاين حتى الليمون، تقدر دير حتى مسبح. يا سلام. ودابا انا نصبع لكم الثمن كاع 300 مليون، غير قابل للنقاش يا اخوان. كنت 300 غير قابل للنقاش. ما تشريش appartement في كازا، ها شريك appartement في كازا. انا خويا تخيل شي جليسه هنايا، ها مع المغرب، مع شي دكه تاع اتاي. يا سلام. هنا لا عندك شي مشيشه ولا شي كليب. ها اربع واجهات. كنهضروا على الشمس بعد، انت محاط غير بالفيلات، ما نقولش لك افخم الفيلات، فيلات عاديين، ولكن للسكنة. اهم حاجة اخوان ها الجامع حداك بعدا. تفضل معي مولاي. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. خلينا الاخوان من داك البني تاع الجديد، راه البني ديال الصح. الصالون هو هذا، عندك صالون مغربي قبالته صالون اوروبي بال cheminée بالخشب ديالها بحال هكا ياك. عندك بعد الطول اللي كيعطي واحد جودة الهواء. الحمام الاول هو هذا. الله، احسن عائلة. تحية كبيرة لكم الاخوان. كنتواجدوا في مدينة جديدة كوديا، وما ادراك ما الكوديا. شوف الحمام كيفاش دايرين، sanitaire روكا. ياك. هنايا الصالون الثاني، الضو ما عرفتش شنو هو الضو تاع هاد البيت هذا. كملوا الاخوان. هنايا عندك شوف تبارك الله الحمام قداش. شوف شوف شوف، حمام على شكل غرفة. صاحب الشقة بعدا مهلي ليا في الحمام، الله يعطيه الصحة. شوف غرفة النوم الثانية هي هذيك بحال هكا. شحال فيا من كيلو هذا؟ 100. الله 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 الله. خصنا الريجيم الاخوان. ما كرهناش شي فيلا بحال هادي والجرده ودير فيها واحد tapis roulant، ما كاين جري. غرفة النوم الثالثة هي هادي. شوف تبارك الله الشمس. حتى هي عندك les placards ياك. وهنايا كاين غرفة النوم الخامسة، حتى هي ب les placards ياك. شنو باقي؟ شنو باقي؟ مطبخ مطبخ مطبخ. شنو المطبخ بعدا؟ الفيلا تبارك الله راه كبيرة الاخوان. المطبخ هو هذا، وهذا كاين machine à laver، كاين lave-vaisselle. شوف les placards. وعندك هاد الباب الثانوي. الفصاله ديالها زوينه، عجبتني الفيلا. شتي الدخلة تاع المطبخ بوحدها، هنايا كتخرج الجرده عاوتاني. شتي قشور الحوت. كنهضروا الاخوان على الشان. من هنايا كتطلع عاوتاني الفوق. الفوق عندك الحق تبنيه كامل. voilà نوريكم حتى الاطلاله من الفوق. السؤال الحريفيه، علاش في الدروج هنايا كاينه الصباغه الحمراء؟ تتجاوبونا الاخوان في التعاليق. في السطح تبارك الله كيمرح. شوف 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 شوف، هنايا عندك حق تبني الطابق الثاني. انا خويا عندك اطلالة على البحر شوية هنايا، انت محاط غير بالفيلات. شوف لي الهدوء، شوف حداك ال marché هو هذا، مخبزه، المدارس، انت في قلب مدينة جديدة. الثمن غير قابل للنقاش، 300 مليون سنتيم. تلقاو ان شاء الله فيديو على قناة يوتيوب عمر حفظي، ورقم المالك تلقاوه في العنوان. اعانكم الله، احبكم في الله، الله يعاونكم.